Hello les amis, j'espère que vous allez bien. نتمنى تكونوا مزيانين كلشي بخير. اليوم غنعد واحد لا غوسيت hyper méga facile اللي هما لي غلو دو برانتون فيغان، يعني فيهم غير الخضروات، ما كاين حتى شي حاجه ديال اللحوم ابار سوريمي الا كنا غنحسبوه حتى هو من اللحوم. دونك كيجيو صحيين بزاف ونتحداكم ما تاكلوهمشي واخا ما تكونوش كتاكلوا الخضره، فريمون كيجيو لذاذين بزاف. هاد لا غوسيت غنحتاج انا عملت البيتراف بوافون بثلاث الالوان ديالو، الخيار، جزره، سوريمي وافوكا والخس فريزي، هذا اللي كيكون ملون، و بيان سور لي غاليت دو ري. يمكن لكم تعملوا الخضره اللي كتعجبكم. دونك باغ اكزومبل انا عملت البيتراف، نتوما يمكن لكم تعملوا ديك لي شو اللي كيكونوا فيولي. لو برينسيپ باش نعملوا بليزيور كولور كيف ما شفتوا في العنوان هما رينبو رولز، كيجيو يعني كنعملوا لي كولور كيجي المنظر ديالو مزيون. بيتراف علاش تعملوا لي شو فيولي حسن بيتراف بيان سور صحيين ومزيانين، غير هما كيفزكوا لنا لي رولز، ولكن ماشي مشكل. دونك الا كانوا لي شو فيولي يكون احسن كيكونوا يابسين. اوسي انا لي بوافرون كانوا عندي في كونجيلاتور، دونك حتى هما فزكوا لي رولز، انسي كو لافوكا كانت عندي في كونجيلاتور. الا كان يكونوا عندكم لي زانغريديون كاملين فري يعني عاد جبتوهم يكون احسن. دونك كيف ما كتشوفوا في الرول ديالي عملت اول حاجه لا سالاد، سوريمي، جزره، خياره، بيتراف، مهم كلشي عملت منه شويه شويه شويه. جي ميلونجي ان بو لي كولور باش ملي كنلويوهم كيجي ديك لو ميلونج دو كولور مانيفيك، كيجي كيشهي تو سامبلومون باش تاكلو او ان ميم طون شي حاجه اللي فريمون الجسم ديالك ينتفع منها. فوالا بهذا الشكل هذا. دونك لا غاليت دو ري كيف ما شفتوا معايا في دوطخ غوسيت، الا كنتو شفتوهم كنطرومبيوها فلو يكون تقريبا سخون باش كتلق راسها واحد شويه، كنعملوها فوق شي دريره ولا شي حاجه باش ما تلصقش، وكنلويو الرول ديالنا على هذا الشكل هذا. هذه الاولانيه عملتها غليظه بزاف واخرين نقصت منهم شويه. المهم حتى لا كونتيتي على حسب، بغيتو تعملوهم رقاقين بغيتو تعملوهم مغلاطين، دونك سا ديبون فريمون دو فو غو. انا كنوريكم غير الطريقه ولي زانغريديون. فوالا بهذا الشكل هذا. كاين اللي كيعمل كورن يعني فحال مايس، ولكن ديك اللي كيكون هيدا طويل كيجي مزيون كيعطي ديك لا كولور جون، ولكن انا عملت بوفون جون، سي با ان بروبليم. vous pouvez aussi mettre غامبا ولا تدخلوا عليها شي حاجه ديال بحال هكذا، مي بون انا بغيتهم يكونوا 100% فيغان وغادي يجيو مزيونين بزاف. دونك ديليكاتمون غتلوي الرول ديالكم تري ديليكاتمون باسكو باش ما تقطعش ولا شي حاجه. ديجا انا عندي بيتراف اللي فزك لي لاباط وهيداك وما تقطعش، دونك هما كيلصقوا كيجيو امبيكابل بهذا الشكل هذا. دونك هذه عملتها كبيره شويه، اخرين نقص منهم، مي هما ملي كنقطعوهم كيجيو مزيونين في المنظر، كيجي داكشي مستف. فوالا غادي نستمر بهذه الطريقه حتى نسالي لي غاليت دو ري اللي يعني لا كونتيتي اللي انا باغا، و كيجيو كيف ما قلت لكم مزيونين بزاف. تقدروا تعملوهم كوم اون انطري اوليو ما تعملوا اون سالاد ماروكان ولا اون سالاد فاريي، غادي تعملوا هذا اللي كيجيو بطريقه مختلفه وكيجي المنظر ديالو مزيون. فوالا نفس الطريقه نقصت شويه من لا كونتيتي. فوالا لي كولور، لو روج، لو فير، لو جون، لو فيولي، ça donne envie franchement. وغادي نلويو بهذا الشكل هذا تو دوسمون. دونك vous n'avez pas besoin باش تعملوا الطحين ولا الماء ولا بيضات، ساكل تو سول الورقه بوحديتها كتلصق مع بعضياتها. فوالا بهذا الشكل هذا حتى نكملوا لا كونتيتي كامله. كنتمنى هاد لا غوسيت تكون عجبتكم، و الى عجبتكم خليو ان لايك ان كومونتير. ما تنساوش تشتركوا في القناه الناس اللي جديدين اللي باقي ما اشتركوش.
كنتمنى تكون عجبتكم، كنتمنى تكون كانت une recette خفيفه اي سامبل. بور لي صوص راه ما عندي في لي زوتر فيديو، لي دو صوص راه ديجا صايبتهم، شوفوا لي فيديو ديالي. اي كنقول لكم شكرا بزاف و ميرسي بوكو اي à une prochaine vidéo ان شاء الله. ميرسي بوكو، تشاو تشاو.